أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. الله الله الله. نعم. الله قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. الله. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف. الله يا عيني يا عيني. نعم. قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. الله. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. الله. قالت يا ويلتى أهلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. الله جل الصانع. الله جل الصانع. نعم. الله. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. سلام يا عيني. نعم. إنه حميد مجيد. صدق الله